طيب. ثم عاد للأهل وهو يلعب مع أخيه صالح الأهلي حتى عام 1999. كسب حسام لقب أكثر اللاعبين تسجيلا للأهداف مع المنتخب برصيد 81 هدف، وصار هدافا أفريقيا. أما إبراهيم فكان أفضل من شغل مركز الظهير الأيمن في منتخب مصر، وهو الآن المنسق العام لنادي الزمالك. أما حسام فهو المدير الفني للزمالك بعد تدريبه لعدد من الفرق منذ اعتزاله عام 2007. النجم القومي أيضا فاز ولد بجوز عام 1892 عبر الجيش الدراسي، وشكل مع الساندويتش ثنائي خمسي عام 1947. وانطلق شهرته مع عام 1930 وقدم عددا من أنجح الأفلام الكوميدية، وبعد 10 سنوات من النجاح تراجعت شهرته وصل عام 1940 وصول أفلام دماغية أدت لشلل ووفاته عام 1957. كانت الجميلة أمير الزمالك ولد عام 1973 لعائلة فقيرة ونصارى. عمل منذ الخامسة من عمره بوقت دراسته وبدأ مسيرته الكروية بموالد الأرجنتين منذ 1992، ثم انتقل للميلان عام 1995 ولعب معه 700 مباراة، وشارك مع منتخبه في 117 مباراة. وصدره إليه قائد الأفضل من اللاعب على مستوى العالم. لقد